السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد، تحياتي لكم. طبعا اني اليوم جاي اتجول في جبال تركيا. شوفون هاي مزرعة، شوفون بس لو ما شمسية شوفكم بعد. هاي شفنا كثير من العواقب. طبعا هنا هذا الماي جاي من مي دجلة، ترى ها لحقوا عليه زين، بعد اكو مي جوا. هي هاي جبال تركيا. جاي نشوف هذا راح نجرب الكاميرا. طبعا شايل بيدي غراض. هاي الجزيرة عليها، هاي قصدي مو جزيرة، قصدي المزرعة. هذه زين شمس ضربة. طبعا شفنا حشرات بحياتي ما شايفها. يا الله، ما تشوفكم شيء. لو تقرب الكاميرا بعد كان شوفتكم كثير، لأن اكو فوق يقولون اسد غادي في ذيك المزرعة. ما تتقربوا، بعيدة علي. هاي عبرنا العقب. ايش لي بيها اني؟ قلت ما بي كل احد صغير اني. هذا جاي من مي دجلة، مي دجلة جاي هذا. طلع عليه زين من مي دجلة هذا. أنا طلعت من هنا، ايش راح ينزلني يا الله. شوفون هو منظر حلو، يعني إذا تشوفوه بالحقيقة منظر كلش حلو. طلعوا عليه يا الشمس فحمتنا. ذيك السيارة جاي بها اني. حرمت الكاميرا ما تقرب بعد، زيت ما تتقرب. شوفكم ذيك السيارة بين هاي النقطة البيضاء. اخ يا شمس، اخ منك موعتينا والله، فحمتنا. ويلي هاي نزلة كلش تخوف. يا زين بعد حتى شوفوها. على كلن وتحياتي لكم شباب وبنات. طبعا حبيت ارويكم يعني الجبال. طبعا ما شفنا الجبال كلها، بس ان شاء الله جيت الاخ، لان حابور بجهة الاخ، لان الشمس فحمتنا صراحة. و شلون اقول لكم، والمي هادئ، ما معقولة هادئ اليوم المي. على كلن وتحياتي لكم، حبيت اشوفكم هذا الفيديو. واخوكم جيفان العراق، ولا تنسون الاشتراك وفديتكم. سلام.